تليفون زي الزفت، فصل فصل فصل. الواحد قرف منك يا اخي. ده رايح فين؟ الساحل. ساحل ايه ده؟ هطلع الساحل مع اصحابي يومين او 3. نزل ايه ده؟ ده كولدير. كولدير. ده ايه ده؟ هتشرب بيه ساعة زمن ده ولا ايه؟ ده يكفينا انا واصحابي اليومين. بسم الله ما شاء الله. وده ايه ده؟ دي بقى انت عامل نفسك كده ليه صح؟ رايح الساحل؟ اه والله العظيم مستنيني تحت. الساحل بتاع شارع شبرا؟ يا عم الساحل البحر. الساحل الشمالي؟ ايوه الساحل البحر بناية نسوان كده. ده انت منظرك ده رايح ساحل الاسماعيليه. انت ايه اللي انت وايه ايه الشبشب ده؟ ما لا انا جايب معايا حاجات هنا. لا واخد ارجع بس كده ورا، ارجع ورا كده. ارجع ورا كمان شويه كده. هو واخد حاجتي. حاجتك وريني ايه اللي حاجتك دي؟ بس بقى خصوصيات. وريني افتح. افتح يا ابني افتح افتح. ايه ده؟ لا ده يا ايه ده؟ شبشب شبشب. ده شبشب ايه ده؟ شبشب الحمام. ما انا واخده عشان لما اقعد على الشط من الرمله. تقعد على ايه؟ ابقى على الشط وعشان الرمله ما تغرقش بين صوابعي. انت عبيط يالا. امال هقعد بايه؟ لا بجد انت رايح بجد كده بالحاجات دي؟ والله مستنيني تحت يابا يلا عشان عايز امشي. هات 2000 جنيه. ايه؟ 2000 ايه يا اخويا؟ 2000 جنيه يا بابا. اما اروح الساحل ب 200 جنيه يعني. ساحل يا ابني انت مجنون يالا. اسطوانه كل سنه. ده بس استنى بس لما نشوف بقيه المقتنيات. ده جميل قوي ده. شبشب حمام. ماشي ماشي ده كويس ده. ايوه في حاجه؟ لا كويس كويس. ايه ده بقى؟ مرهم. ايه ده؟ مرهم عشان الشمس ما تحرقنيش. ده ايه ده مرهم ايه ده؟ ده كيما كم؟ ده عشان الشمس؟ انت يا ابني ايه؟ انت ما صرفتش قبل كده يا ابني؟ يا ابني ده عشان سلوخات. مرهم ايه ده؟ انت بسم الله ما شاء الله عليك. طب ماشي. ليه فوق بشكير بقى وفوط عشان نستحمى بقى. تستحمى؟ جميله جميله جميله. في فانلة وسانتا شكلها بقى عليها رحله. وايه ده؟ ده امير عشان لو الشنطه دي اتقطعت تلزقها. لا انت جاي تهرج جاي الصيف. انت كده شكلك جاي تهرج. والله العظيم هو عايز الحق صحابي يابا. والله في عربيه عمالين يرنوا لي تحت والله. انت بتتكلم بجد؟ اكلم لك عبد الباسط والله العظيم واقفين تحت. عباس مين؟ عباس حموده؟ لا يا عم عباس صاحبي اللي هو معانا العربيه ده. انت رايح بجد وايه اللي انت لابسه في رجلك ده؟ ده كروكس. كروكس؟ وهتمشي كده؟ ايوه ما في العربيه هتدارى. بس عشان اول ما اوصل اقلع وانزل البحر على طول. لا بسم الله ما شاء الله الله اكبر عليك يا ابني. انت تحفه. انت حاجه خيال. الله. وعايز 2000 جنيه؟ امال هصيف بكام يا بابا طيب؟ يا ابني انا هروح صيفنا بجمص انا وانت وامك ب 400 جنيه وكلنا سمك لما تنام كشنا اتنفخ. طب انا رايح انت تصيف الساعه ب 2000 جنيه؟ منين يجيني؟ منين يجيني يا نور عيني؟ طب انا اعمل ايه؟ طب واللي مستنيين تحت؟ يابا انا والله العظيم صحابي هناك كتير قوي في الساحل. صحابك ايه يا اخويا؟ انا مشهور في الساحل اللي هناك. امشي يالا. امشي من قدامي يالا. من غير ما ادي ايه؟ امشي من قدامي. امشي من قدامي والله. يابا انا كبرت والله. يا ابني انت هتجيب سكر. امشي من قدامي. يا بابا انا كبرت. عيب بيتك. يابا انا كبرت. روح يا ابني توكل على الله. طب انا كبرت. روح يا عبد الله يا سيدي. بلاش ضرب. طب روح بس. يا ماما.